مساء الفل. طبعا انت فاكر ان انا جاي هاجم خوسيه ريفيرو واشيله كل اللي حصل في ماتش امبارح. طب خلينا بس كده في الاول نقول اللي ليه ونقول اللي عليه ونمسك القرارات اللي عليها خلاف في الماتش. مبدئيا كده كل الناس كانت مستغربه التشكيل اللي نزل بيه خوسيه ريفيرو، لكن لما بدأ الماتش انا الصراحه ما كنتش حاسس باي عيوب في التشكيله حتى في المراكز اللي كان عليها جدال قبل الماتش. مبدئيا كده في الشوط الاول الاهلي عمل 5 فرص محققه للتسجيل، والخمس فرص ضاعوا. كره وسام وكره امام والهدف الملغي لوسام وكره اشرف داري وكره حمدي فتحي، ده طبعا غير ضربه الجزاء اللي احنا هنتكلم عنها بس بعد شويه. اجمالا كده الاهلي عمل ضغط ممتاز في الشوط الاول لدرجه ان ميسي كان حاضر غايب، ده غير التحولات الهجوميه اللي الاهلي عملها حرفيا مثاليه ما فيهاش ولا غلطه. خوسيه ريفيرو كان ماسك انتر ميامي في الشوط الاول غسيل ومكوى، حرفيا الشوط الاول كان من طرف واحد بس وهو النادي الاهلي. حتى مع اصابه امام ودخول زيزو الموضوع ما اختلفش، بل بالعكس والله زيزو ادى الفريق شكل كويس سواء في العرضيات سواء في الكور الثابته، وكمان عمل ضربه جزاء، وضربه الجزاء دي بقى هي اللي قلبت الماتش كله، اللي شفنا فيها عبثيه وانانيه. تريزيجيه ماسك الكوره ومش عايز يديها لحد، وغصب عن اي حد عايز هو اللي يشوطها. يا راجل ده لدرجه ان وسام كان هيتجنن، وسام عمال يبص بره للدكه وعمال يقول لهم يا جدعان حد يكلم تريزيجيه، حد يخلي تريزيجيه يسيب الكوره ويديها لزيزو. طب انا عايز افهم باي منطق تريزيجيه هو اللي يلعبها؟ يعني انت عندك احمد السيد زيزو افضل مسدد ركلات جزاء في مصر وتسيبها لتريزيجيه؟ انت حرفيا جات لك فرصه على طبق من ذهب ان انت تخلص الماتش، لكن انت اللي صعبتها على نفسك. من بعد اللقطه دي انت تحولت من فريق ناقصه بس ان هو يسجل لفريق ناقصه كل حاجه تقريبا، وانت بايدك اللي اديت الفرصه لانتر ميامي ان هو يرجع تاني للماتش. يا راجل لولا وسام ابو علي والكره اللي شالها من جوه الجون حرفيا انت كنت ممكن تطلع الشوط الاول خسران عادي.